تعال ابلع ابلع. هو طبعا هذا لا يا تروحوا والله العظيم. السلام عليكم، شكرا، اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم اخوكم علي يا شباب، رجعنا لكم فيديو جديد من ماينكرافت. اليوم يا شباب سلسلة وحوش عملاقة. اليوم شباب راح نحارب الزومبي العملاق يا شباب. طبعا هو الاقوى من هذا الزومبي العملاق اللي هو ال skeleton العملاق. والله ود يعني هو اقوى وحوش اقوياء. اخير شي ال Enderman يا ولد، ال Enderman حبيبي والله. بس خليكم المقطع. okay يا شباب، مثل ما جاي تشوفون هاي بيضة الزومبي عندي. 3 2 1. What the hell? ولد اكفو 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 اكفو، تعال تعال تعال، ابلع ابلع. هو طبعا هذا لا يا الكعبة، نسيت البس دروعي. ابو الشباب اصبر له، ابو الشباب بس اصبر لا تقتلني. اوه شباب wow، نسيت البس دروعي والله العظيم. دروع skeleton. okay حط الشاي. okay okay okay، هسه حبيبي والله العادة قبل يهجم عليها، بس هذا لا. اوه لا لا، خلك قتلك مالتك. شوف يا ولد، ال Hulk hammer مالت الزومبي هذا هو شايف هذا ما ينكتب بسهولة. هذا ابلع يا what the hell. لا بعد واحد، هذا اخر واحد. الشايب. لا لا لا، هو راح يرسم زومبي. لا ما oh my god حبايب والله، خلينا حبيبي والله. والله ترى على ال hard، ترى انت شفتوها قبل يعني. okay ود طبعا ما يعرف يعني المشاهد مصطفى Game Over او صرار الكركي او مرتضى رباوي، يعرف انه هذا من مودات server جديد. okay شباب، وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم حطوا like، اشتراك في القناة اذا ما مشترك. بس مع السلامة، peace out. Yo no tengo prisa, yo me quiero.